غنذكروا علاش من أمازيغية بغاو. واش الأمازيغية اللي مكتوبة بالحروف بحال الشينوية ولا ديك الأمازيغية اللي مكتوبة تما يا راهي؟ أما إلا جابوا هذاك الحروف ديال قال لك تيفيناغ، إلا قراهم السباهة ولا بولوس بجوجهم أمازيغي، والله تنقدم استقالتي من هذا الحزب. أما هذه الأمازيغية الأخرى الله أعلم ما ليهاش باغيين، الله أعلم. ولكن عندك يسحب لهم راه الشعب المغربي هذا كتبقى دير به اللعيبات، في الاخر هو اللي كيغلبك. اول امتحان غيدوزوه هو هذا، باش من حرف بغاونا نكتبوا الأمازيغية. إلا كتبناها بالعربية معناها أنهم باغيين المعقول وباغيين يقراوها المغاربة ويتفاهموا معاها. إلا صروا على الكتابة ديالها بلغة أخرى معناهم أنهم بنفسهم أعداء ديالها وما بغاوش الأمازيغية، بغاو غير يشوشوا على العربية. وأما اللغة الأمازيغية فهي لغتنا. يولي عند الحركة الأمازيغية طلبات بالاحتفال بها مرة في السنة من خلال السنة اللي الأمازيغية، ما كاين حتى مشكل. ماشي مشكلتنا مع الأمازيغية، مشكلتنا مع الفرنسية اللي مهيمنة علينا واللي ولات لغة متأخرة ديال دولة متأخرة.